Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. غادي نكملوا في les activités ديالنا d'évaluation. Le mot وصلنا le lexique. Je m'évalue par les mots qui n'appartiennent pas au champ lexical du mot livre. غنشطبوا على الكلمات اللي ما كتنتميناش للحقل الدلالي ديال كلمات كتاب. يعني ou bien les mots qui ne se rapportent pas au champ lexical du mot livre. D'accord? Page. Page هي الصفحة. الصفحة on trouve dans un livre on trouve des pages. couverture هي ديك la couverture يعني الغلاف الخارجي ديال الكتاب ولا الدفتر. la mer البحر n'appartient pas au champ lexical du mot livre. lire يقرأ bien sûr on lit le livre. le lexique on trouve un lexique dans un livre. visage الوجه ne se rapporte pas. sommaire كنلقاو le sommaire dans un livre ياك. la lecture قراءة يعني عندها علاقة بلو livre. volant non n'appartient pas au champ lexical du mot livre. le volant هو ديك المقود اللي كنسوقو به les véhicules. La deuxième question, donne 4 mots se rapportant au champ lexical du mot bateau. يعني غنكتبوا 4 ولا 3 ديال الكلمات 4 mots plutôt 4 الكلمات يعني عندها علاقة بلو champ lexical du mot bateau. شنو غادي نقولوا على bateau؟ أول حاجة navigation. d'accord navigation غادي نديرو capitaine يعني القائد ديال الباطو. capitaine غادي نديرو port يعني الميناء فين كيوقف لو باطو لو port. غادي نديرو هما طالبين لنا 4 داكوغ دابا حنا درنا 3. شنو غادي نزيدو؟ غادي نزيدو مير البحر بيان سور. غادي نزيدو فلوتي داكوغ فلوتي يعني يطفو فوق الماء صافي. نافيغاسيون كابيتان بور مير فلوتي تقدر تزيد نافير صافي. المهم انت غادي دير 4 اللي عجبوك. dans chaque mot sépare le suffixe du radical par un trait. قلنا لو سوفيكس هو داك ليليمون اللي كنزيدوه لو راديكال يعني الكلمه الاصليه. لو سوفيكس فين قلنا كيكون يعني على فان دو مو في اخر الكلمه. بحال مثلا هنا ماتينال فين هو لو راديكال فين هو لو سوفيكس. لو راديكال يعني الكلمه الاصليه هي ماتان صباح ماتان. لو سوفيكس هو ال يعني غادي نفرقو هكا par un trait. fortement fortement يعني بقوه فين هو لو راديكال هي فور ولا فورت وزدنا لها هاد مون صافي. غروسيس غروسيس هو الحمل شنو زدنا لها اس. مارشانديز مارشانديز هي البضاعه شنو هو لو راديكال الكلمه الاصليه هو مارشان بائع. زدنا إز يعني حد الدي هاد إز هو لو غاديك لو سوفيكس. عندنا شاتون زدنا اون لو شا. لو شاتون هو لو بوتي دو شا صافي. pardon utilise le préfixe des ou la un et mal pour former des mots nouveaux. باش نكونوا كلمات جداد غنزيدو هاد les préfixes هذا. les préfixes قلنا ce sont les éléments qui se placent فين يعني avant le mot au début du mot. possible شنو غنزيدو لها impossible. très bien impossible يعني هذا ممكن هذا مستحيل. passé شنو غنزيدو لها dépasser. dépasser هي يتجاوز. voyant شنو غنزيدو لها هادي ولا هادي ولا هادي mal malvoyant. malvoyant شي واحد اللي ما كيشوفش مزيان malvoyant. شنو عندنا honnête شنو غنديرو لها حتى هي malhonnête.
former, déformer. يعني شي حاجة كتضيع لها لا فورم ديالها tu la déformes. D'accord? Entoure les mots se rapportant au champ lexical du mot classe. يعني غندورو على الكلمات اللي عندها علاقة بكلمة قسم. Tableau, on trouve le tableau dans une classe. D'accord? Tableau هو السبورة. Bureau, on trouve le bureau dans une classe. Rouleau, non. غولو عرفتو شنو هو هذاك لو رولو اما هذاك اللي باش كنصبغو به كيبقى يدور كنديرو في لابانتور ونصبغو به لي ميور وداكشي ولا لو غولو يعني الدلاك المدلك المهم شي حاجه اللي عندها داك الشكل يعني السيلندريك يعني الاسطواني صافي طابل وي بوتيك ما عندهاش علاقه بلا كلاس لا كري هو طباشير اللي كنكتبوا به في الطابلو élève وي لو فو كنلقاوهش في لا كلاس تروطوار الرصيف روج كنلقاوهش في لا كلاس روج يعني اون كولور تقدر تلقاها في لا كلاس تقدر ما تلقاهاش رونجي هو لي رونجي هما الصف اون رونجي داكور complète avec 3 mots se rapportant au champ lexical du mot cartable يعني 3 الكلمات عندها علاقة بالمحفظة محفظة شنو غادي نقولوا بالنسبة لو كارطابل غادي لو كارطابل غنديرو تروس كنلقاو لا تروس في لو كارطابل ياك غادي نديرو لي كايي دفاتر غادي نديرو لي ليفر ياك اش غادي نديرو اخر لي زيليف ou bien élève تلميذ ياك شنو غادي نديرو بورتي لو فيرب بورتي اون بورت لو كارطابل ياك غادي نديرو كاين بزاف كاين لي زافير كاين لو دو الظهر كذلك لو كارطابل اون بورت لو كارطابل سور لو دو ياك اتسيتيرا لي زافير سكولير صافي شنو غادي نديرو هنا عاوتاني 3 مو ياك se rapportant au champ lexical du mot tramway. يلا شنو هما الكلمات اللي عندها علاقه بلو ترامواي لو ترامواي غادي نديرو اول حاجه لو تراجي يعني ديك المسار اللي كيضربوا لو ترامواي يعني المسار يعني الطريق اللي كيضربوا من محطه الى محطه صافي لو تراجي غادي نديرو غاي يعني السكه علاش كيمشي لو ترامواي غادي نديرو كار محطه غادي نديرو ليني الخط صافي غادي نديرو اغي صافي اتسيتيرا ندوزو دابا السؤال الموالي dans chaque mot في كل كلمه sépare le préfixe du radical par un trait قبيله سيبارينا لو راديكال دو سوفيكس دابا غادي العكس غادي نفرقوه مع لو بريفيكس قلنا لو بريفيكس كيكون au début du mot بحال مثلا هنا عندنا incompris شنو هو لو بريفيكس اللي زايدين هو ان incompris شي حاجه غير مفهومه déformé كاينه فورمي وكاينه دي refaire هي كتعاود دير شي حاجه كدير tu l'as fait et tu l'as refait le verbe refaire maltraiter هي mal صافي traiter هي كتعامل شي حاجه ولا كتعالجها ولا maltraiter utilise le suffixe en pour former des mots nouveaux دابا عطينا دي مو حنا غنزيدو لهاديك لو بريفيكس ان ياك باش نحصلوا على كلمات جداد بحال دابا دو شنو غادي نحصلوا على دوسمون غنديروها في لو فيمينين بعدا اول حاجه ياك كاينه دو كنرجعوها دوس وعاد كنزيدو داك اومون صافي دوسمون لون شنو الفيمينين ديال لون هي لونت بطيئه لونتمون grave gravement صافي غادي نديرو دوسمون شتي هو الفيمينا وكنزيدو داك مون دوسمون لونتمون صافي gravement
la grille d'auto-évaluation. J'ai barré les mots intrus, oui. J'ai donné des mots se rapportant au champ lexical de plusieurs mots, d'Al-Naha. J'ai séparé le suffixe du radical et j'ai utilisé des préfixes et des suffixes pour construire des mots nouveaux, oui. Ça fait la grille d'auto-évaluation. Yalla mes chers élèves, merci pour votre attention et à la prochaine séance, Inch'Allah.